دايما في نوعين من الإعلام. الإعلام الأولاني هو إعلام التطبيل، وده الإعلام غالبا اللي بيطبل اللي بيحكم وما بيواجهوش بأخطائه وما بينتقدوش. وفي الإعلام التاني وهو إعلام التغييب، اللي هو الإعلام اللي بيضحك عليك وبيغيبك وبيخليك تصور على اللي بتحكم لمجرد إن هم مدعومين من جهات خارجية أو مخابرات خارجية. ما بيقدملكش حلول حقيقية وما بيمثلش جهة معارضة أو بينتقد عشان يقومك، ولكنه بينتقد عشان يهدمك ويدمرك. تعالوا نسمع الفيديو ده بيتكلم على القمة الإسلامية بشأن القدس. نسمع مع بعض. حر من الجمر، وها هي انعقدت القمة الإسلامية في اسطنبول من أجل القدس. حضر رئيس فنزويلا نيكولاس مادورو، وغاب ملك السعودية، وأرسل وزير الشؤون الإسلامية. حضر رئيس فنزويلا وغاب ملك البحرين، وأرسل وزير دولة. حضر رئيس فنزويلا القمة الإسلامية وغاب شيخ الإمارات، وأرسل نائب وزير. حضر رئيس فنزويلا وغاب طبعا العميل الصهيوني السيسي، وارسل وزير الخارجيه اللي ما قالش كلمه في المؤتمر، ومع كده الموقع الرسمي بتاع الوزاره نشر كلمته في القمه اللي ما قالهاش. حضر رئيس فنزويلا وغابت سوريا تماما، لا رئيس ولا غفير. هو بوتين هيحضر برضو قمه القدس؟ اوعى تكون كنت فاكرني بتكلم على الاسد. ما حدش جاب سيره السكرتاريه خالص. المهم، هي دي الفكرة اللي أنا بقولها لكم. طيب تعالوا نوضح مع بعض شوية حاجات. نبتدي. طبعا هو بيطبل لمين؟ لأردوغان اللي عايش في بلده. نبتدي أول نشوف دوت. أردوغان كان بيتكلم قبل ما يحصل إن ترامب يعترف بالقدس. بيقول إيه أردوغان؟ قال أردوغان: أحزنني تقارير الولايات المتحدة الأمريكية تستعد للاعتراف بالقدس عاصمة إسرائيل، وفي اجتماع برلماني لحزبه السيد ترامب قدس خط أحمر بالنسبة للمسلمين، وإن اتخاذ قرار يدعم إسرائيل في حين ما زالت الجروح المجتمع الفلسطيني تنزف يمثل انتهاكا للقانون الدولي، وقد يصل الأمر إلى قطع العلاقات التركية مع إسرائيل. قال إيه؟ قد يصل الأمر إلى قطع العلاقات التركية مع إسرائيل. دلوقتي إحنا بقالنا كام أسبوع أهوت واخد القرار، أسبوع يومين تقريبا، مشفناش أي قطع علاقات تركيا مع إسرائيل. حاجة غريبة. طبعا نوضح حاجة تانية. هل العلاقات التركية الإسرائيلية إيه أخبارها؟ طبعا العلاقات التركية الإسرائيلية واضح إن هي مزدهرة، خصوصا في المجال الاقتصادي. وما ننساش إن أردوغان زي ما هو بيقول لك العميل الإسرائيلي، أردوغان كان طالع على القناة التانية في إسرائيل بيتكلم على، طبعا بعد ما عملوا التطبيع مع بعض. طبعا هنا بيتكلموا على الوزير في إسرائيل بيتكلم على إن بعد مدة شوية هيبدأوا يعملوا تبادل زيارات، ده بعد ما اتفقوا مع بعض وطبعوا العلاقات. وبيوضح إنه هيبدأوا يشيلوا فيزا ما بين رجال الأعمال عشان يعرفوا يشتغلوا مع بعض. ده برضو خبر بيوضح لك البضائع اللي بتيجي من تركيا إلى إسرائيل. بيقول لك نسبة الشراكة في مجال تصدير تركيا 3% على الأكثر. تركيا مشهورة بشركة تصدير مواد النسيج والحديد والأطعمة القارة الأوروبية. ومن الواضح أن رجال الأعمال الأتراك والإسرائيليين معنيون الآن أكثر من الماضي بتحقيق الربح في العلاقات التجارية. ويجدر التأكيد على أن العلاقات الاقتصادية الواسعة بين إسرائيل وتركيا شهدت تحسنا بعد حادث اسطنبول مرمرة وقطع العلاقات الطويلة بينهم. في عام 2012 العام الذي شهد الأزمة وصل حجم البضائع الإسرائيلية تركيا 1.3 مليار دولار. في المقابل 2011 شهد العلاقات توترا بين بداية زيادة التصدير إلى تركيا بنسبة 40%، وصل إلى 1.4 مليار دولار. ورغم الأزمات تحتل تركيا المرتبة الثالثة في قائمة التصدير الإسرائيلي بنحو 4 مليار دولار سنويا. تصدر إسرائيل تركيا مواد خام كيميائية، معادن، آلات وملابس السواد من إسرائيل من تركيا تستخدم بشكل أساسي السيارات والحديد والآلات والملابس. بعد ما طبعا عمك ولا مش عارف ترامب ده خد القرار، جه أردوغان واتكلم على في اجتماع حزب العدالة والتنمية بتاعه، هيشرح ان القرار الولايات المتحدة الأمريكية تتفق مع القانون الدولي والدبلوماسية والإنسانية. وكان أردوغان يشارك في المكالمة الهاتفية مع رئيس فرنسا وبخارطة الطريق في بيان أصدره جامعة الدول العربية
وصف جماعة الدول العربية الإعلام بأنه، اسمع بس، وصفت جماعة الدول العربية بأنه إعلان خرق خطير للقانون الدولي. اللي أنا عايز أقوله من هو إن أردوغان ما خدش أي إجراء ضد إسرائيل بأي نوع من الأنواع. طيب تعالوا بقى نتكلم على بيان القمة الإسلامية الضخمة اللي طبعا الأخ بيطبل. ده هو البيان بتاع القمة الإسلامية. تركيا 13 ديسمبر، قانون مش عارف مين، نعرف تقديرنا في خامة الرئيس. واحد، نرفض وندين بأشد العبارات زي ما أي حد بيقول. نؤكد مجددا على الطابع المركزي للقضية الفلسطينية زي ما أي حد بيقول. نؤكد تمسكنا بالسلام العادل والشامل والقائم برضه زي ما الكل بيقول. نجدد تمسكنا بكافة الصادرات الدولية على الدورات العادية والاستثنائية المؤتمرات. أي حد بيقول الكلام ده. نعتبر أن القرار خطير يرمي إلى تغيير الوضع القانوني. مصر والدول العربية قالت نفس الكلام. نحمل الإدارة الأمريكية المسؤولية. كله قال نفس الكلام. نعبر عن شكرنا للمؤسسات الإقليمية. نعلن القدس الشرقية عاصمة فلسطين، برضه كله بيقول نفس الكلام. نرحب بالإجماع الدولي، نفس الكلام. نرغب عن دعمنا لخفض القوانين القانونية والأساسية، نفس الكلام. ندعو جميع الدول العربية تنفيذ مجلس العام مش عارف مين ونهيب بلد صدق، نفس الكلام اللي قاله مسؤول مصر في مجلس الأمن. ندعو مجلس الأمن، برضه نفس الكلام اللي قاله مسؤول مصر في مجلس الأمن. نعلن عن شعبنا ونعرضتنا للاعتداءات الإسرائيلية. نؤكد التزامنا بتوفير الإمكانيات. وكل الكلام ده نفس الكلام اللي بيقولوه في كل حتة، واتقال من مجلس الأمن، واتقال في جامعة الدول العربية، كله نفس الكلام. يعني مشفتش أي حاجة جديدة اتقالت. في بقى نقطة مهمة، رقم 3 بيقول لك نؤكد تمسكنا بالسلام العادل والشامل القائم على أساس حل الدولتين. لاحظ، وأن القدس الشرقية عاصمة إسرائيل فلسطين وفق المرجعيات الدولية. حل الدولتين يعني اعتراف بدولة إسرائيل. يبقى القمة الإسلامية من ضمن الحاجات اللي كتبتها إنها بتعترف بدولة إسرائيل. ماشي، فهمني بقى فين القرار الضخم وفين هي الخيانة اللي خدتها مصر أو الدول العربية. مصر كان موقفها واضح جدا في مجلس الأمن، نفس الكلام اللي قالته القمة الإسلامية قالته القمة العربية اللي قالته مصر. مصر خدت قرار شيخ الأزهر ما قابلش نائب الرئيس، عندنا في الكنيسة ما قابلش برضه نائب الرئيس زي ما غيره ما قابلش نائب الرئيس. انت بقى عمال تتكلم اردوغان او الراجل اللي كان عمال يتكلم يقول لك الخيانه والصهيونيه ومش عارف مين. في علاقات قويه جدا اقتصاديه ما بين تركيا وبين اسرائيل، وفي علاقات عسكريه برضه ما بين تركيا وما بين اسرائيل. في علاقات ما بين مصر وبين اسرائيل. الفرق حاجه واحده بس، ان اردوغان بيتكلم مجرد كلام. يعني هو عارف ان الشعوب العربيه غالبا مخها تعبان على قدها، فهو بيطلع يقول لك كلمتين زي ما بيقول كده على طول. يعني زي ما قال لك انا هقطع العلاقات مع اسرائيل قبلها باسبوع، قبلها 3 4 ايام، وبعدين القرار اختفى على طول. اردوغان بيتكلم بيقول كلام كبير، لكن في الحقيقه العلاقه، هو اسرائيل فاهم الموضوع ده. يعني اسرائيل مش دوله عبيطه، فاهمه ان اردوغان بيرضي شعبيته الموجوده في المنطقه، او بيعمل نفسه كزعيم عربي. لكن في الاخر العلاقات بينهم مستمره، مفيش اي تقطع بسبب موضوع القدس او غير القدس. مستمرين مع بعض عادي جدا. نفس القرار طبعا بيجمعوه بتوع الاخوان او غيره. فين بقى، انا محتاج افهم بس نقطه مهمه، فين القرار العظيم اللي خدته القمه الاسلاميه؟ هل في دوله من القمه الاسلاميه خدت قرار بقطع العلاقات مع امريكا؟ مفيش. هل مثلا تركيا اللي جواها قواعد امريكيه قالت لهم امشوا؟ ما تقدرش. هل مثلا تركيا قالت لا خلاص نقطع مع اسرائيل او الدول العربيه الاسلاميه الملوخيه؟ مفيش. فانت حضرتك بتتكلم على القمه دي زي دي، نفس الجرأات هنا، نفس الجرأات هنا، نفس الجرأات هنا. بالنسبه بقى هم ما حضروش ليه، حضرتك بالصوره جدا تقدر تعرفها ان ببساطه ان بينهم وبين بعض علاقات مش كويسه. يعني تركيا بتدعم قطر وقطر بتدعم تركيا واخوان المسلمين وحوارات كده، واردوغان بيسب ويلعن في مصر. وبالنسبه لمصر وزير الخارجيه ده يعني حاجه كبيره، وزير الخارجيه ده مش حاجه قليله يعني. واستمر نظرية التطبيل والكذب على الناس والإثارة واشتغالات الناس عشان خاطر يقوموا. هو ده الإعلام الخبيث اللي بيدمرك، بدل ما بيقدم لك حلول للمشكلة ومشكلة القدس ويبدأ يقول لك ليه حصل المشكلة دي ويجذرها، بيبدأ يضحك عليك بمجرد إشاعات أو شعارات كدابة.